السلام عليكم، كنتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. بغيت نشارك معكم هاد la commande. هذه الصراحة فيها حويجات ديال الوليدات الصغار، والصراحة la qualité ديالهم زوينه، وقلت علاش لا ما نشاركهمش معكم. هكا اللي بغات تاخذ لوليداتها اولا البنيات حتى هما تاخذ لهم حويجات، تشوف يعني تاخذ فكره. بالنسبة لهاد الحويجات هادو، الصراحة la qualité ديالهم واعره. صراحة هادي كتجي 3 pièces، فيها هاد الفوقاني والتيشيرت لتحت والسروال، والصراحة سخانين ديال هاد البرد هذا. وبالنسبة لهاديك البيجامه في ال rose حتى هي زوينه، la qualité ديالها زوينه، coton. بالنسبة لهاد اللبسه هادي حتى هي فنه فنه، حمقتني الصراحة هي والبونطالون ديالها. كتجي هكا فيها هادوك les papillons، والسروال حتى هو كيجي بحال هكا، كيجي زوين. والصراحة كما كنقول لكم، la qualité ديال الحوايج ديال الدراري الصغار عندهم زوينين بزاف. ودائما الا غادي تختاروا حويجات ديال وليداتكم، بقاو شوفوا les commentaires، يعني كيحطوا les commentaires، كيحطوا لكم تصاورهم. بالنسبة لهاد ال survêt هي سخونة وزوينه حتى هي. كما قلت لكم، كيحطوا في les commentaires la réalité ديال اللبسه، au même temps كيحطوا لكم زعما كيفاش دير الثوب ديالها، واش زوين ولا لا. وهذه بيجامه فنه فنه فنه، زوينة ولكن ماشي ديال البرد، يعني ما سخوناش. وشوفوا لي هذه زوينة بزاف، خطيره. عرفتي واحد la qualité، واحد هي والسروال ديالها زوينين بزاف ديال هاد البرد. الصراحة صراحة عجبتني هاد la commande هادي. وواحد الحاجة اخرى، ديما بقاو شوفوا مناش مصنوعة اللبسه، يعني واش بوليستير ولا coton ولا هذا، ديما بقاو قراو. وهاد اللبسه حتى هي عجبتني بزاف، سخونة والثوب ديالها واعر غزال. voilà البنات، اللي بغات الحويجات ديال وليداتها تدخل، مرحبا بكم. راني كندوز الحوايج ديال البنيتات، ديال الدراري، حوايج en général كندوزهم. اللي بغات شي حاجة مرحبا بها. كما كنقول لكم، la qualité ديالهم واعرة وزوينه. وراني بديت في اللي بغات دوز les commandes ديال العيد ديال رمضان ان شاء الله، راني بديت كندوز فيهم les commandes. ومرحبا بالجميع، وشكرا لكم بزاف بزاف على الثقة ديالكم فيا، وكنتمنى من الله دائما نكون في حسن الظن ديالكم. وكنقول لكم شكرا مرة اخرى على الدعم ديالكم، على الناس اللي كيدخلوا عندي، على الكلام الزوين اللي كتعطوني، على الطاقة الايجابية اللي كتعطوني. شكرا بزاف.